هذا ما بكي مبارك بكا الله مكان بكا ما بكي أفرق نور فشالك نور مكيف آمين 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 ايه اللي درجة خبر لا قلت ما بيش ولا توبة لا خوش علينا بالكل بابا خير والله بريشاني ختم فينا بالكل هذا كان يبقى قاموا شكل ما زش عليهم شكل ما قاموا ما قناري ولا ما قاموا بالكل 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 ما نقول له مبارك لك ما قام مبارك بالكل بس خانه لك السايت بس يا موجال لك دار ندري شو الله يميني लगड़ी लोग सारे आप कम न करनी आप कम वीडियो मार लो बस ना सही जगह ايه شوف كده مكه هديها مكه بس ده चाय ده Assalamualaikum غير مبارك شباب ودا بيغا نمبر دوسرا مره بورو شاته دي قناه بليز ناس بالقلب بليز لك شيء بالمريض هذا الدبوزي سيده سيده تبي هذا راسه ملاوش ملاوش السلام عليكم يقول اول معروفه